الصيف كتكثر الحملة ديال الدراجات الناريه، والصراحة اليوم شفت واحد المنظر ما عجبنيش، وواحد الحاجة اللي الصراحة غادي نكون اول مرة متفق مع الشرطة ولا مع الدرك الملكي. اللي غادي نعاود لكم فراه هو الواقع اللي كنعيشوه في المدن المغربية. كنمشي ديما وقيته 7 ولا 6 ديال العشية، كنمشي جنب البحر، كنوقف شوية بموتور، كنتسارى شوية، كنتمنظر شوية، كندور شوية وكنجي في حالاتي. وحنا كنعرفوا المدن اللي فيهم البحر عليهم اقبال كبير، وانا كنسكن في واحد المدينة اللي هي مدينة جديدة، وحنا كاملين كنعرفوا شاطئ سيدي بوزيد اللي من اكثر المدن المغربية ومن اكثر الشواطئ اللي كتعمر في المغرب. وفيما دزتي في اي croisement كتلقى الدرك الملكي داير barrage، وكاينه حتى ال dépannage، وفيما دوز من حدا شي dépannage كتلقاها عامرة. فعادي وقفت في البلاصة ديالي، une fois وقفت بالموتور اللي كنوقف واحد البلاصة فيها العائلات كيكونوا جالسين بكراسه وكذا. فاول ما وقفت ونزلت كتنقز واحد المراة، وتحية للام المغربية اللي قالت لي واحد الكلمة، قالت لي يا ولدي حيد الموتور راه غادي نهزوه ليك واخا عندك الوريقات، واخا عندك الوريقات. قلت لها ما يمكنش، انا عندي كلشي قانوني الحمد لله. قلت لها ماشي مشكل. فوقفت، فوصلت dépannage، وصل الدرك الملكي les motards وجاو وقفوا على واحد صحاب الدراجات النارية اللي قبل مني، صحاب الماطر ديال الشينوا C 90 وكذا، وانتم راكم عارفين. لقيتهم طولوا في الهضرة وفي الحديث، واللي وصلوا تقريبا اكثر من ساعة، وفي الاخير هزوا لي الموتور ديالو في ال dépannage. يبدا كيعاير وكيسب وكيعاير وكيسب، صراحة ما احترمهمش وما احترمش الناس اللي كدير الخدمة ديالها. فعلا جا عندي الدرك الملكي، تحية ليهم اللي عطيتو الوثائق ديالي كلشي، ال permis، ال carte grise، l'assurance، ال casque ديرو في يدي الحمد لله ما بقاش كيخطاني، لان بسبب هذا ال casque تعتقوا بزاف د الرواح وشي حاجة اللي ما بقيتش نسمح بها. فمشى نقز داك الدري، قال واحد الكلمة، قال لك نتوما صحاب ماطر كبار ما كيقدروش عليكم وحنايا كيحقروا علينا. وانا نعيط ليه ما بغاش يجي عندي، فانا اللي تواضعت والحمد لله التواضع راه نعمه ديال الرجال، ومشيت عنده. قلت ليه شنو المشكل؟ وقال لي وانا جاي مبحر وجاي واقف في la côte كيجي. قلت ليه غير بشوية عليك، غير بشوية. قال لي وا حتى لا راه كيحقروا. قلت ليه غادوي معايا بالاداب وطريقه زوينة ونعرفوا المشكل شنو هو. فقال لي عمر لي مخالفة ديال ال casque وما يديش ليا الموتور ال fourrière. قلت ليه علاش؟ قال لي ونخلص لي مخالفة 150 درهم والله يعاون الله يعاون ومشي في حالاتي. وانا ندير فيه بحال هكا. قلت ليه فين هو ال casque؟ قال لي ما عنديش casque. قلت ليه ولا ما عندكش ال casque، جبد ديك الورقة اللي عمر لك الشرط، اللي عمر لك الدرك الملكي وغادي تفهم. فعلا فاش جبد لي الورقة قرينا عدم التوفر على الخوذه، ماشي وضع الخوذه. هذا هي النقطة اللي خصنا نفسروها وخصنا نفهموها اخوان. الخوذه داك ال casque ولا داك القلاس اللي كدير في راسك راه عنده جوج انواع ديال المخالفات، عدم التوفر على الخوذه وعدم وضع الخوذه. الا ما كنتيش داير الخوذه، عدم وضع الخوذه، راكب سايق الموتور عادي، شدك بوليسي ولا شدك دراكي، فراه غتخلص واحد المخالفة وغدير ال casque ديالك فوق راسك وغادي تمشي. ولكن في الحالة الثانية عدم التوفر على الخوذه هي ما هزاش معاك، فهاد القانون كيقول لك الحجز ضروري الموتور يمشي لل fourrière. واش فهمتوا؟ القانون خصنا نفهموه قبل ما ننتقدو. وقلت ليه واحد جوج كلمات، قلت ليه تصور كون كان داك الدراكي واحد الانسان اللي متعصب، فديك اللحظة اللي بديتي كتغوت عليه وكتسب وكتعاير غيدير لك السب والشتم، وعلى الاقل غيمشي الموتور ديالك واحد 15 اليوم ال fourrière وغتقدم انت عند وكيلة الملك. فالاخوان نفهموا القانون، وداك ال casque راه دايرينو الا باش يحميو ريوسنا لشي حاجة ضرورية لينا، راه ماشي على قبل ديك التشويكه وديك الستيكه اللي داير فوق راسك نسمح في ال casque. لا سيدي نبقى ندير ال casque، لان الصراحة ولينا كنشوفوا شي انواع ها اللي مركبين 3 places، ها اللي دايزين في l'interdit، ها اللي حاط موتور فوق التروطوار، ها اللي ما كيحترم لا ناس. راعيو شوية داك الموتور. انا كيبقى فيا واحد الانسان اللي غادي الصباح خدام وشدوه مسكين ناسي الوراق ولا ناسي شي ورقة ولا ما صاحبو ما ديرش معاه ال casque، هذوك هما الناس اللي كيبقاو فيا. اما انسان عارف راسو غادي للبحر وغادي غير يتبحر، على في البحر ما كتعومش كتبقى تبوزا نهار وما طلعت غادي فوق الرملة، دير ال casque اصاحبي راه كتبان cute. شفتي كدير ال casque والله حتى كتبان cute. انا بالنسبة ليا ما نحترمكش اللي كنتي داير ما ديرش ال casque. انا تحية للناس اللي كيديروا ال casque كندوز كنسلم عليهم، اما الانسان اللي ما دايرش casque واخا يسلم عليا وما كنردش ليه السلام، سمحوا لي. اخوان قانون راه باين، قراو مدونة السير شوية باش نعرفوا الاجراءات القانونية، باش الا دويتي على حقك تعرف فين دوي. مابقاوش مقابلين شي حوايج اللي ما عندهم باش يفيدونا، الحوايج اللي خاصهم يفيدونا ما اللي خاصنا نستافدوا منهم. يلا تحياتي لكم وبصحتكم البحر والصيف، انا راهي كندوز عليهم ما كنشوفوش ما كنمسوش كاع. يلا تهلاو. Let it go.